يا خويا، العباد الكل من اللي حبيتها كلها ولات تحب. معناتها تعرفني معناها بالكدا، فهمت؟ امي تعرفها، جوهم بها، معناها تجيب حذايا للدار. مشيت معنا في هاي نمشي بحذاها. عجبوني برشا حاجات فيه، عجبتني حتى هي عندها طبيعته. برشا مواقف باهيه معايا ويرحم والديها. عسلامة، مرحبا بكم. عسلامة. شو اسمك؟ شاهيناز. نادر. كنت تحكوا لنا على القصة اللي جمعتكم. يا خويا، الطفلة هذه انا حبيتها برشا، انا حق نتاع ربي ونحب نكمل معناها، نوصل معاها وناخذها، حق نتاع ربي معناها. هذه عندكم تعرفوا بعض؟ هكا عندنا 3 شهور presque، فهمت؟ ونحبها وهي تحبني زاد الطفله. شي عيبك فيه في 3 شهور هذول؟ عجبوني برشا حاجات فيه، عجبتني حتى هي عندها طبيعته. برشا مواقف باهيه معايا ويرحم والديها. هاي العباد تتفرج، معناها طفله مريقله مع الاخر، معناها جوها باهي معايا والله، ويرحم والديها حتى قدام ربي. نواره نحطها فوق راسي، يا ريت نحطها تاج راسي. حشمت ها؟ والله نحطها تاج راسي ونبدا ندور بها. يقول لك الكلام هذا ولا إيه؟ يا دي تونس كاملة ندور بها، والعباد تعرف معناها. والله نحطها فوق راسي ندور بها، الجنة ذي فوق راسي، شو؟ احكينا على احساسك تو. يا حسين، ما قاش شنو تحكي، حشمت. حاول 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 عبر، حاول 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 تعبر. والله حتى انا يا خويا، انا حابة. منيتي ما عادش يدور بها حد يا عادي، عبيد. عادي. يا خويا، بعدها الطفلة معلم، حبيتها انا، حبيتها الكل معناها. يا خويا، شوفوا حل معلم. شنو الحكاية ذي؟ يا خويا، العباد الكل من اللي حبيتها كلها ولات تحب. ريت يا عم بالعاني. يا عمي، مش عاملين بالعاني، شماتة في انا، فهمت؟ شما ما لقوش كيفاش يضروني، سبحان الله والله. جوك في النوار. جوي مش في النوار، في الزر، في الواحد على الترشيه ولا بلا وانا. انت شنو هي الحاجات اللي عشتها معاه ال période اللي فات خلتك هكا برشا حاجات، برشا وقف معايا في برشا حاجات، ويعجبني كلامه، تعجبني تصرفاته، وبرسمي حلاه معايا والله. تشوفوا فيه شريك حياتك؟ آه. عمرك انت؟ 18. انت؟ 18. العائلة معناتها بديتوا تقرب للعائله، الموضوع انت شكون معاه؟ هاي في بالي. لا. معايا. امها تعرفني معناها بالكدا، فهمت؟ امي تعرفها، جوهم بها، معناها تجيب حذايا للدار. مشيت معنا في هاي نمشي بحذاها، فهمت؟ ياك هو نستنوا في المكتوب اخويا ونزبوا كي نوار والدنيا وكربه وصاحبي الشيخه معايا ونقصدوا ربي اخويا لدارهم ونروح. انت منين؟ انا من ولاية نابل، بني خلاد، واحنا بني خلاد. من حي سلطان انا. تحية لبني خلاد. تحية لنابل. نابل كامله. غالية. هاي صح. الرارة. الرارة. هاي انت عندك اخوه اصغر منك، اكبر منك؟ عندي اختي تويمة شهد. هاي. وعندي عندي احكي لنا اكثر عليه، موقف صار، موقف مواقف اللي صارت مثلا، دور شوي دور شوي. نادرك قصة. موقف مواقف صاروا مثلا. ما نجمش نحكي. برشا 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 برشا، عملت معايا برشا حاجات باهية برشا. ما يقول لك اللي يفعل ما يحكيش، معناها فهمت؟ هي عملت معناها هذيك الربي معناها، فما ان شاء الله. والله. معناتها من هنا العام الجاي ربي ان شاء ييسر الله. فما حويجة. ان شاء الله، فما مش فيها حويجه، قدرة ربي ذا الايامات هذه فما ان حويجه. شاء الله يا رب. فهمت؟ فرحانة. حتى نجيبه يلعب لهنا وهو صغير. ربي يفضلكم لبعض. عايشك. يرحم والديك. عايشك.